أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. سبحان الله سبحان الله. ووالد الإنسان في كبد. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. سبحان الله. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة. سبحان الله سبحان الله. أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. سبحان الله سبحان الله. عليهم نار صدى. عليهم نار صدى. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
شاء الله ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. القارئ الأمري ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فوجدك ضالا فهدى. ما شاء الله أحسنت. اللهم زد فزد. أحسنت. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ووجدك سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله. أحسنت. فضيلة الشيخ القارئ ما شاء الله. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. اللهم زد فضلا. ووضعنا عنك ذكرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. ما شاء الله. الله الله. فإن مع العسر يسرا إن
وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. سبحان الله. وما